شنو هو طرا في الديربي ديال 78 اللي كيدعيو الاعداء ان الرجاء خرجت فيه وفي mi-temps وشي حاجة اخرى؟ الرجاء ما خرجش في mi-temps، كانت لاعبه كره وكان الماتش 0-0 وكان بقات تقريبا شي ربع ساعة باش تسالي الماتش. والله تخرج فعلا الجول مخلص، وفعلا جا بيلانتي باش يشوتو ما شاتوش، وكان ظن غادي يحبس، وبيتشو اللي كان الله يرحمه كان غادي يشوتو وما شاتوش، ما كملش المقابلة وتحبست وسحبت الرجاء. سي غرناطة، وكنعرفوك بانك انت من القدامى ديال الرجاء، احنا مناضلين ديال الرجاء ديال l'association ومحبين قدام معروفين عند الجمهور، عند الجميع. قول لي تكونوا اول جمعية اللي كانت في الاول في ديال محبين الرجاء، ديال الرجاء ديال العربي القرعة وصفوان، هما الاول جمعية اللي كانت في المغرب. هذيك الاول جمعية اللي دارت في المغرب، اللي كانت اول جمعية لا 76 77 كانت اول جمعية هي ديال العربي القرعة وصفوان. وكان فيها الله يرحم واحد سميتو الحاج المدر، راه كان معروف اللي حتى هو، وكانوا بعض الاخوان اللي فيها بحال كبير اللي الان راه باقي بالحياة، وكاين بعض الناس اللي كاينين معنا ديك الساعة كانت جمعية وحده وكانوا يدعموا مع ايام معاش، باش كان استاذ معاش هو ال président، وكانت locale ديال الرجاء بلفيدار اللي كان اول فين دابا في كاين pétanque. اييه هذيك الساعة كان ديك الساعة locale ديال الرجاء بلفيدار اللي كان ديك الساعة كانت جمعية وحده اللي كانت في المغرب، هي اول جمعية ديال فريق الرجاء الرياضي. شكرا سي غرناطة، وهذا الشيء كلشي باش غير باش نشرحوا للناس بان اللي كيدعيو بان راه خرجنا في mi-temps ما كايناش، بان الظلم اللي كيطلب الرجاء باش يبقى ما كايناش. المهم غير باش نكذبوا هذوك الاشاعات ديال الاشاعات، الناس ما عاقلينش على التاريخ، والناس اللي كانوا كيبقاو غير يكذبوا معنا، وكان المسائل اللي كانوا الناس معنا بكري، وكان الناس الرجاء راه كانت مع بكري، وكان عندها رجاء معروفة راه عالميا ماشي رجاء مغربيين محليا. وفعلا الناس اللي كيدعوا بهذا الشيء راه خصهم حتى هما يفهموا واحد القضية، راه كاينه واحد القضية خصهم يقولوا لنا، هما قال لك 17 بطوله، حنا ديك 17 بطوله خمسة اللي كيدعوا بها، خمسة كيقولوا لنا نلعبوا على كاس من عرفه، وحنا نقدروا ونزيدك حاجة، نقدروا نقرروا دوك خمسة ويدويو لنا على ال champion، على اللي كانوا خصهم يطيحوا في 73 باش وماس ما جاتش terrain، هي الهضرة معقولة ديالك كاينه. والناس راه خصهم يفهموا بان فريق الرجاء الرياضي اللي معروف على الساعة العالمي راه معروف بين فريق كبير، وخصهم يعرفوا يحترفوا باي وجه كان، والناس ما يعترفوش بهذا الفريق راه ماشي رياضيين، خصنا نكونوا روح رياضية للجميع. شكرا سي غرناطة.